يا تحفونة ويا تحفون. انت هي ولا هو ولا شكون؟ متهبلنيش يا حبي تعرفني مجنون. يا عندك ساعة en attente في التليفون. شيكي بيكا شيكي بوكو شيكي بيكي ديكي ديكي، أنت اليوم لست صديقي. فيقي فيقي يا شفيقي فيقي فيقي، أنت لست كالطير الحر الطليقي. شد صحيح ورد بالك من اللعبة تطيح. نحبك راجل وما تكونش كبش نطيح، والأيام مش كيف البريمة في الريح. هاو جا باش يربح يا اخي صار له بوربيح. مليون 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 مليون. عسلامة وصحة شيبتكم الناس الكل. اليوم عندنا حلقة استثنائية. أمين، شنو الحلقة؟ اليوم حلقة مستفزة بامتياز. اليوم الصادق باش يكون نسناس موجود بحذا الطاولة اللي باش نخدموا عليها. إذا كان واحد باش يحصل في الطاولة متاعنا باش يهز 10 ملايين، يلزم يتحمل اللي باش يصير له معانا ومع الصادق. بالطبيعة كلكم تعرفوا اللي أحسن سوم دقيقة عنا احنا. لو سهلة هو المدام طبعا يكملوا مع بعضهم اليوم ولا ما يكملوش؟ هما قاعدين يختاروا توا زعما thé jus crêpe، اما هما ما في بالهمش اللي احنا محضرين لهم المنيو. اما المنيو هذا كامل يتكلف 10000 دينار. مشى صديقنا ال serveur عيط له وقال له فما شكون حاجته بيك، وبالطبيعة يلقى الصادق يستنى فيه. نحن نصوروا في caméra cachée اسمها دقيقة بمليون. بظهرك انت محظوظ مشيت للطاولة اللي نحن حاطين فيها 10000 دينار. اش معناها؟ معناها اللي باش يمشي ويقعد في الطاولة ذيك ينجم يهز 10 ملايين. لازم فيسع نفسر لك قبل ما صديقتك ولا مرتك ولا شنو هي اللي جات معك؟ خطيبتك. مرحبا هيك خطيبتك كانت رافعه قاعدة تستنى فيك. باهي فيسع فيسع جبناك خاطرك محظوظ. باهي اذا كان باش تتحمل 10 دقائق تنجم تهز 10 ملايين. فسر لك فيسع باش نلبسوك écouteurs باش نرجعوك بحذاه. اي كلمة تسمعها في وذنك لازمك تعاودها لها. إذا كملت 10 دقائق وهي ما قامتش من الكرسي وما تغشتش تنجم تربح 10000 دينار. متسابق تلبس ال micro وال écouteurs ورجع باش يلعب على 10 ملايين. يلا يا ربي يلا. شنو المنيو اللي جابهولها زعما شنو فيه؟ هي ظاهرة قلقت هاي ما متوترة. كيف عليك؟ ها؟ ايش فما؟ ولا فما شيء؟ ولا فهم شيء. واحد صاحبي ناداني سلمت عليه. عاد بقيت شوية خاطر. ايش بيك انت هكا اليوم بروحك برتي ça va pas؟ Ah bon؟ ما وجهك اصفر وحالتك حالة، اش بيك؟ وجهك اصفر وعينيك محوطة. مش كيما العادة والله. انت مش اخي ما تلهي بروحك شوية، اقف قدام المراية الصباح قبل ما تخرج. ما تلهي بروحك شوية قدام المراية شوية. تحول كان نوع ولا نوع. Normal؟ Normal. على الاخر. انت اللي ماكش normal. انت اللي ماكش normal اليوم. OK يعني مانيش normal. حالتك قول لها وجهك اصفر هكا وساعة ما عمل لي فازات. وجهك اصفر كيفاش؟ انت شفت روحك في المراية كنت تجي. السلام عليكم. السلام، ربي يسامحوني. عندكم code wifi؟ يحب يconnecte الصادق، يحب يconnecte. مش هيك اللي بروحها برشا. لا code wifi راه. اخي ما قال حتى شيء، اخي اللي قلته لك انا نفسه صحيح. مش انت normal يحكي معايا هيك normal؟ قل لها لا juste نحبك تعمل كيما يعملوا البنات الكل. ايه juste نحبك تعمل كيما يعمل البنات الكل معناها عادي. توا ريتني مش كل البنات معناها. لا لا قل لها ما برجولية فرق كبير، فرق. خبي عليا حاجة. والله فرق كبير والله. فرق كبير بين شنو؟ فرق كبير وكهو، فرق كبير. فرق كبير وكهو. السلام عليكم. السلام. سامحوني مرة أخرى. أما هي كانت تعمل شوية مسكرة والله تتبدل والله. تعرفوا مسكرة أنت؟ تعرفوا؟ تعرفوا المسكرة أنت؟ أنت تعرفوا المسكرة ولا ما تعرفوش؟ Déjà مسخرة أنت معناها. لا. مسخرة. اليوم في application مزاد داسيا دوكر للبيع بالمزاد العلني. الثمن الافتتاحي 4,400,000. باش تشارك في المزاد تدفع 10,000 participation. تتباع الآخر مزايد ما زاد عليه حد، واللي رسى عليه المزاد يخلصها على 5 سنين بدون تسبقة و sans intérêt. شارك في المزاد، ربحك يتزاد. السلام عليكم. السلام. سامحوني مرة أخرى، أما هي كانت تعمل شوية ماسكارا والله تتبدل والله. تعرفوا مسكرة أنت؟ تعرفوا؟ تعرفوا المسكرة أنت؟ أنت تعرفوا المسكرة ولا ما تعرفوش؟ déjà مسخرة أنت معناها. لا مسخرة. مش عنده جاي ما قال شيء. كلمة الحق أنا قلت ملايكة والله، ملايكة نطقت والله. باهي عندك ماسكارا أنت قولها. لا عندك ماسكارا أنت؟ هي عندي مسكرة، تاخذ مسكرة؟ لا لا. OK ما قدم فيه عندك. ما قال لك شيء هو. OK ما قول ما قالك حتى شيء هو. باهي وسع بالك يا حبي، يا حبي وسع بالك يا حبي. حبي وسع بالك. انا نقول لك في الصراحة قاعد. على اعصابك انت اليوم، انا قاعد نقول لك في الصراحة اليوم. صراحة؟ فكرتها اليوم صراحة؟ ما هو الحقيقة يجي نحكي لك، باهي وسع بالك ونحكي لك الحقيقة. ما هو الحقيقة يجي نحكي لك. وسع بالك ونفسر لك. وسع بالك وتفسر لك. OK فسر لي. انا عجبتني ابتسام اللي تخدم معايا. والله انا عجبتني ابتسام اللي تخدم معايا. جاء في الوقت المناسب ال serveur. السلام عليكم، بربي سمحت اكسبريس يا عشان كنت نفي. الحمد لله. رجلين ولا تسحقوا حاجة؟ ايه لا رجلين. orange هذاك ها؟ ها؟ fraise. مش فيك حاجة. قلنا تصرفاتها ابتسام عجبتني. والله تصرفاتها الطفلة اللي تخدم معايا. عاجبيني التصرفات والمعاملة، تتعامل معايا هكا معناها مش كيما تتعامل معايا انت. يحكي نسمع فيك. عاجبيني التصرفات نتاعها في المعاملة، مش كيما معاملتك انت، فهمت؟ كيفاه مش كيما معاملتي؟ سامحني. اي انا نحبك، انا جيت نحب نفسر لك كيفاش تولي تتعامل معايا. والله ما نعرفش، نحب نفسر لك كيفاش تبدا تتعامل معايا. معناها جايبني باش تفسر لي الموضوع هذا؟ باش تحكي لي الموضوع هذا؟ هي وين المشكل؟ وين المشكل؟ العباد راهو تسمع. والله حتى اسمح له ابتسام، اسمح لي ابتسام والله اسمح لي والله، ويعجبني الاسم هذاك، ربي يفضل لك ابتسام. يعيشك، قول له يفضلك، يعيشك يفضلك. صح عليك اخويا، عندك ولد فيه باش نروح. شو رد بالك؟ باش تروح، باش تقف، رد بالك. باش يحكي معايا. شنو قال؟ مع السيد انا قلت له ابتسام احلى. ما تحكيش معاك. ما تحكيش معاها. قلت له ابتسام ابتسام ابتسام. تسمع ما تحكيش معاها. يا ابتسام يا ابتسام. ما حد شيء. ايش بيك؟ قل لي انا نعطيك في الصراحة، يا اخي ما تحبوش الصراحة. ايش بيك نعطيك في الصراحة يا اخي ما تحبش الصراحة. ابتسام تتعامل معايا بمعاملة مزيانه. ابتسام انا اتعامل معايا بمعاملة مزيانه. مش كيما تتعامل معايا انت. وقتاش عرفتها ابتسام هذه؟ المعاملة نتاعك والله عندها شهر ونص تو معايا. ابتسام عندها شهر ونص تو معاك. معاك؟ مش معايا، معناها تتعامل معايا. ما تتعامل معايا، نخدموا مع بعضنا. Bon؟ OK ايه؟ هي تعاملني بالكدا. هذه معناها شنو؟ مخليتني على راحتي، تتصرف معايا، تغني لي ساعات كي نقلق. خليتني على راحتي، تغني لي كي نقلق. ساعات تحكي لي نكت، ساعات تحكي لي نكت. Bon؟ تحكي لي في نكت. خنقاتك، تحكي لك في نكت. اي فازاتك اي. سامحوني كان قلقتكم مرة أخرى. ليش الغنية اللي تغنيها لك ابتسام؟ مسيطرة. والله تغني لي مسيطرة. لا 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 حمشيك. مسطرة. مسطرة. اسمع لا اسمع. شو اسمك؟ علاش تحب ابتسام انت؟ لا اسمع نحب امل، انا ما عنديش. تحب امل؟ عندك كل فيه؟ ما عنديش كل فيه. ما عنديش كل. Normal انت معناها. يا حبي غلا ركز معايا خلينا نفسر لك. ايش بيك والله بيك طل. يا حبي قلها توا انت تحبني نتغش عليك ولا شنو؟ انا عطيتك انا نقاط الضعف نتاعك. يا حبي يا اخي تحبني نتغش عليك ولا كيفاش؟ انا عطيتك انا نقاط الضعف نتاعك وباش تصلحهم، معناها باش تعرف شنو مشكلتك وين. تفرج فيها متغشة شو عينيها؟ ايش بيك تنرفزت؟ تحكي هيك قدام العباد مش معقول. لا معقول ونص. معقول جايين في قهوة باش نركحوا. هاي صيح عليه، هاي صيح عليه واضرب على الطاولة. معقول ونص. اليوم في application مزاد داسيا دوكر للبيع بالمزاد العلني، الثمن الافتتاحي 4,400,000. باش تشارك في المزاد تدفع 10,000 participation، تتباع الآخر مزايد ما زاد عليه حد، واللي رسى عليه المزاد يخلصها على 5 سنين بدون تسبقة و sans intérêt. شارك في المزاد ربحك يتزاد. مش معقول تحكي هيك قدام العباد، مش معقول. لا معقول ونص. معقول جايين في قهوة باش نركحوا. هاي صيح عليه، هاي صيح عليه واضرب على الطاولة. معقول ونص. قدام العباد يا اخي هنا. انت معقول ونص، ايش فما هي يا اخي صار؟ ما عادش تحكي معايا. هذا ما ضرب على الطاولة باش نحي لك مليون، اضرب على الطاولة بالغش. يلا امشي. ما فما حتى شيء هو في الموضوع، شنو اللي يقلق معناها فيه؟ حتى شيء. رجال تعمل فيهم معناها. رجال تتكلم. نجموا نروحوا؟ والله ما نجموش نروحوا حتى يكملوا 10 دقائق. نجموش توا كما يكملوا 10 دقائق. اما 10 دقائق، اما 10 دقائق تحكي عليه. هي ابتسام في الحكاية الكل ما فيها، هي تكون لازم مبتسمة، فهمت؟ لازم تضحك للراجل باش بيه يروح فيها بالخدمة، فهمت؟ باهي. وقلت ايش مدخلني انا؟ OK باهي. كمان ما تدخلش بالصلح. باهي باهي يا اخي normal تخليه هكا يعمل لي normal. اي خليه يقول في الحقيقة المرة. عادي خليه يقول الحقيقة. الحقيقة المرة. يقول في الحقيقة المرة. احكي معاه، احكي معاه، احكي معاه، احكي معاه، ما عادش يدخل. لا ما نحكيش معاه. ما عادش يدخل، احكي معاه، ما عادش ما يساعدنيش انا. باهي احكي معاه، قول له صديقي عندك الحرية احكي كيما تحب. ما عادش يدخل. صديقي. لا في روحك بالرسمي راح. صديقي. خذ راحتك واحكي اللي تحب. خذ راحتك واحكي اللي تحب. نحكي اللي نحب. احكي اللي تحب. لازم تحكي يا ابتسام. شو العصب؟ من الصباح راني. عندك سكر؟ حتى انا عندك سكر؟ ما عنديش سكر. ان شاء الله لاباس. اي حتى انا ما عنديش سكر. باش تولي لي تعمل لك ابتسام ولا لا؟ باش تولي تعمل لك كيما ابتسام ولا لا؟ لا. نجموا نروحوا؟ مستحيل. نجموا نروحوا؟ نحب نروح. مستحيل. اقعد لا قول ما تروحش. مستحيل علاش؟ جاي تحكي لي ابتسام وترشنيه وتحبني نبقى معك normal يا اخي. نسيت هاتي. هاتي انزل عليه ما ترحمش. يا ودي نزيدك زيادة، قول لها ابتسام وصلت تقسم معايا شهريتها. نزيدك زيادة؟ زيدني احكي لي. ابتسام وصلت تقسم معايا شهريتها. نعم؟ فات لا عاد فات. معناها على خاطر الشهرية انت normal يا اخي، normal فهمني normal يا اخي، شو تحبني نعمل انا؟ اما شهرية تحكي لك معناها حكيت لك مع انت في الاخر طلعت. راه هات مليون انت ولا زوز ترى. هات مليون ولا زوز توا. normal تحكي لي زوز ملايين وابتسام وترشنيه. هي نحكي لك هي نحكي لك. تعرف عندها. وقفت. ما تحكيش معايا عندها حق. سامحني قبل ما تروح بالله كاس jus نعمل رشفه. عايشك ارحم بوك. ارجع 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 مدام ارجع، ما تخافش ما تخافش ما تخافش، قاعدين نصوروا caméra cachée نصوروا فيها، وكان ينجم يتحمل 10 دقائق باش يربح 10 ملايين. هذه les caméras من غادي تاخذ فيكم، وهذه les caméras، وعندك كاميرا اخرى. désolé صديقي خسرت 10 ملايين. voilà donc صدق للاسف وصلوا للدقيقه التاسعة 9000 دينار ووقفت من الكرسي ما نجمش تتحمل. اكيد اكثر من هكا ما نجمش تتحمل ابتسام. ابتسام. يلا نتقابلوا غدوه في حلقة اخرى دقيقة بمليون. ارجع بالفلوس خويا. دقيقة بمليون يا تحفونه ويا تحفون. انت هي ولا هو ولا شكون؟ بتهبدنيش يا حبي تعرفني مجنون. يا عندك ساعة en attente في التليفون. شيكي بيكا شيكي بوكو شيكي بيكي ديكي ديكي أنت اليوم لست صديقي. فيقي فيقي يا شفيقي فيقي فيقي أنت لست كالطير الحر الطليقي. شد صحيح رد بالك من اللعبة تطيح. نحبك راجل وما تكونش كبش.